عندك شي شروط؟ انت عندك شي حاجة بغيتي تقوليها ليا؟ مرحبا. انا قلت لك شروط ديالي، est-ce que عندك الدار، تكون عندك الطوموبيل، قلت انا زعما توفر لي الطوموبيل ديالي وداك الشيء. انا بابا وفر لي كاع هادشي. انت دابا بغيتي ولد الناس خاصو يكون ضروري يوفر لك الطوموبيل ويوفر لك هادشي هذا، يعني الا كان على قد الحال وقاد بيك، خاصو يكون قاد بيك، ماشي تقولي ليه خاصو يوفر لي الطوموبيل ويوفر لي. قاد بك انت، ماشي بالضروري ان تكون عندك طوموبيل انت. انا من الاحسن يكون واجد. انا هذا هو اللي قلت، زعما ما نقدر، حيت انا بابا ما فاش نهار قلت له خصني طوموبيل ما قالش لي لا راه ما عنديش وجاب، اذا ما صبرتش، فهمتي؟ ايه، راه غيكون واجد، راه غيكون واجد، وهي تكون عنده دويرتو وتكون عنده طوموبيلتو فين تنقلي انت وياه. اما باش يشريك انت طوموبيله هادشي ماشي من الضروريات. باش يبقى داك الاحترام، فهمتي؟ ما يكون ديما داك le respect كيبقى. هو ضروري البنت كتبغي تاخذ راحتها في دارها، يعني هادشي هذا من الضروريات، ماشي مشكل. صافي، تكون عنده حتى الدار في المغرب. خويا عندك الصداع، حرك داك التليفون، دير شي حاجة ولا طفي الفرفاره، طفي الفرفاره. مزيان دابا. الله يا ودي يا خويا. هي دقيقه، سير فقير حل الباب على بابا. صافي خليته. اسمح لي. هادو هما شروط ديالي، ديك الدار والطوموبيل، صافي. وبالنسبة لايطاليا، انت باغا تعيشي في ايطاليا ولا باغا تبقاي في كندا؟ وما بغيتش زعما ما بغيت، انا ما بغيتينيش نخدم، توفر ليا زعما كاع داكشي ديالي. انا ما عنديش مشكل ما تخدميش، غير البلاصة اللي تكوني فيها ما يكونوش فيها الرجال. انا ما عنديش مشكل في الخدمة. الخدمة ديالي انا infirmière. يعني خدمة شريفه، خدمة مزيانه، يعني قليل فيها الرجال. على مولانا، الله يسخر الامور. عندك شي شروط؟ انت عندك شي حاجة بغيتي تقوليها ليا؟ مرحبا. انا قلت لك شروط ديالي، est-ce que عندك الدار، تكون عندك الطوموبيل، قلت انا زعما توفر لي الطوموبيل ديالي وداك الشيء. انا بابا وفر لي كاع هادشي. انت دابا بغيتي ولد الناس خاصو يكون ضروري يوفر لك الطوموبيل ويوفر لك هادشي هذا، يعني الا كان على قد الحال وقاد بيك، خاصو يكون قاد بيك، ماشي تقولي ليه خاصو يوفر لي الطوموبيل ويوفر لي. قاد بك انت، ماشي بالضروري ان تكون عندك طوموبيل انت. انا من الاحسن يكون واجد. انا هذا هو اللي قلت، زعما ما نقدر، حيت انا بابا ما فاش نهار قلت له خصني طوموبيل ما قالش لي لا راه ما عنديش وجاب، اذا ما صبرتش، فهمتي؟ ايه، راه غيكون واجد، راه غيكون واجد، وهي تكون عنده دويرتو وتكون عنده طوموبيلتو فين تنقلي انت وياه. اما باش يشريك انت طوموبيله هادشي ماشي من الضروريات انه يشريك انت طوموبيل. علاش؟ الا كان هذاك ولد الناس على قد الحال، يعني خدمتو على قد انا الحال. بغيت نشري ماما طوموبيل عادي زعما. انا قلتي واجد، راه واجد الحمد لله، عندي الدويره، عندي الدويره هنا، عندي في المغرب، عندي طوموبيلتي هنايا الحمد لله. انا تنقلب على بنت الناس، انا ماشي طالع هنا باش نتفلاو، يعني انا كنقلب ولدي على بالعكس، بنت انا بنت عائلة انا. حتى حنا راه ولد عائلة، حتى انا ولد عائلة وعائلة محافظة. غير هي هاد الشروط اللي كطلبي راه من المستحيلات انه واحد خصك انت ماشي غير يكون عنده الدار طوموبيل، يعني خصو يكون لاباس عليه باش يوفر لك انت طوموبيله ويوفر لك هادشي اللي كتقولي. انا على قد الحال، ما نكذبش عليك نقول لك انا راه عندي وعندي، انا بخديمتي الحمد لله، دويتي بطوموبيلتي، شي حاجة اخرى راه ما كايناش. يعني قاد بيك، قاد بالمسؤولية ديالك وقاد بداكشي ديالك، ولكن هادي ديال الطوموبيل ما دخلتش ليا الراس. شنو نقول لك بنت الناس، انا بغيتي مرحبا على الراس والعين، بغيتي تكملي. بغيتي ديري famille ديالك، بغيتي ديري وليدات، على الراس والعين. انا ولدت، انا راه ولد الناس، انا باغي بنت المعقول. كي كتعيش في ايطاليا؟ كنعيش في، كتعرفي شي شوية في ايطاليا؟ عندي بنت خالتي في ميلانو. انا في ريجيو ميليا، قريبه لميلانو، ماشي ساعة المكانة هكاك ما بيني وبين ميلانو. انت في طاليان دا؟ انا في ايطاليا. نقدر نسولك واحد السؤال؟ ما تسولنيش. Non، قولي، من حقك، اي حاجة قوليها ونجاوبك عليها، مرحبا، على راسي. انا عايشه في كندا، تقدر توريني طاليان؟ واسمح لي والله على نيتي كندوي، ماشي. ما سمعتش شنو قلتي. قلت لك واش تقدر توريني. نوريك طاليان، مرحبا مرحبا اختي، على راسي نوريك الطاليان. هاي ايطاليا اختي، ها الطاليان، ها فين ساكن انايا. هضر هضر بالشرف. والله نوريك البلاكه ديال الطوموبيل. حرام ولا هدي الطاليان. هادي اخويا ماشي بلاكه الطاليان. اي شي واحد. الطوموبيل شي واحد. الطوموبيل اللي كانت ديالك. هذا شي واحد يلاه هابط. كيفاش يلا هابط؟ هذا انا ما ساكن باش. راك عارف paese، انت راه عايش هنا في الطاليان، عارف السي، عارف ال paese ديال ايطاليا كي داير، راك عارف ايطاليا كي دايرة. انا ماشي في المدينة باش غنقول لها راني في المدينة في ميلانو ولا تورينو ولا شي بلاصه، يعني انا في بلاصة صغيرة. قول لي، كتهضر طاليانيه؟ شويه، حيت انا ماشي بزاف هنا في طاليان، انا 3 سنين دابا باش جيت. واخا، هاد الشيء بغيتيه ولا لا؟ عندك الوراق؟ حيت راه خصك ليا. عندي الوراق، راكم ما عنديش الوراق ما باش غندير هاد الدار والطوموبيل اختي. فكينا اختي، راه عندنا الناس راه باغيين يحيدوا الدرسه، كيتسناو. انا هو الطبيب وراه الناس كيتسناو يحيدوا الدرسه. درستك بانت لي مسوسه ومحفوره، خصها بزاف ديال الحصص. هاد السيد باغا ولا ما باغاش؟ مرحبا اختي، على راسك. الظريف طلع شي بنت الناس. هاد نقار الخشب هي سهلة، طلعت سهله. هاي قالت لك انا النيه، قالت لك النيه، هذه هي النية والا فلا. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمه. اللي باغا تزوج على راساتها. شوف، انا حكا انا نيه، انا نيه. قادر خويا، شكرا خويا قادر عماري، احلى abonné لك خويا. اللي باغا تزوج تكتب انا. طلعوها، اللي باغا تزوج طلعوها ليا. اللي باغا تحمقنا راسنا هنا بلا ما عندي، الله يرحم الوالدين.